السلام عليكم. اليوم نصايبو ان شاء الله واحد dessert بحال دانيت، ديك دانون اللي معروف اللي كيبغيه الصغير والكبير. ما كنحتاجو والو فيه، يطرو ديال الحليب، شوية ديال اللوز، شوية ديال الكركاع والشوكولا اللي عندكم في الدار كما كان. كنبداو بربعه المعالق ديال مايزينا اللي بذور النشا، من بعد كنخويو فيها يطرو ديال الحليب وكنحركو داكشي مزيان، وربعه المعالق ديال السكر والحلاوه على حساب الذوق، ديما كنقولها لكم. من بعد mais une fois كنخلطو مزيان كنزيدو الكمية ديال الحليب كاملة. من بعد كنشدو شوية ديال اللوز ولا كاوكاو اي حاجة عندكم في الدار، كنزيدو واحد المعلقة ونص ولا جوج معالق ديال الشكلاط. من بعد كنحركو مزيان حتى كيولي القوام ديالنا بحال هكا، يعني ما تخليوش يختر بزاف باش يعاونكم في خويا الكيسان. من بعد صافي une fois يشد راسو واحد شوية كنحكو عليه شوية ديال الشين ولا الحامض وكنزينوه ب acajou باللوز، يعني اي حاجة عندكم في الدار، وكيخرج المذاق ديالو واعر وكريمي ديال بصح. من بعد كنحطيوه ساعة في الفريغو وكنحطوه النيبيره الفوق، et voilà، بالصحة والراحة، تهلاو.